التثاؤب. يعتبر التثاؤب من الأعمال اللا إرادية التي يقوم بها الإنسان وحتى الحيوانات، والهدف منه هو تعبئة الرئتين بالهواء لأقصى حد ممكن، حيث يفتح الإنسان فمه بشدة لدرجة أن فتحة البلعوم تصبح أكبر ب4 أضعاف من الوضع الطبيعي والمعتاد. ويستمر التثاؤب لقرابة 6 ثوان تتقلص خلالها عضلات الرقبة والوجه وتغلق العينان، وفي تلك الفترة تتوقف كل المعلومات الحسية لفترة محدودة تكفي لعزل هذا الشخص عما يدور حوله حسب مدة التثاؤب. وجد أن الجنين في بطن أمه يتثاءب بشدة لدرجة أن المشاهد له من خلال التخطيط الصوتي يحسب أن فكيه سينفصلان عن بعضهما البعض، على الرغم من أن هذا الجنين لا يتنفس بواسطة الرئتين. ما هي العوامل التي ترتبط بالتثاؤب؟ شدة النعاس، وقت اقتراب مواعيد النوم، الاستيقاظ من النوم، الإحساس بالقلق والضجر، لحظة الاسترخاء، وقت الإحساس بالجوع، عندما يتعب الشخص أو لا يستطيع القيام بجهد إضافي. ما هي أسباب كثرة التثاؤب؟ يقال أن التثاؤب يفتح قناة أوستايكس الموجودة بين البلعوم والأذن اليسرى، ولكن من الناحية المنطقية إن هذه العملية ليست السبب الرئيسي للتثاؤب. ومتعارف في الحياة العملية أن التثاؤب مقترن بالإرهاق والنعاس والتعب، بالإضافة إلى أنه مكروه من الناحية الاجتماعية وغير محبب، كون الشخص الذي يقوم بالتثاؤب يفتح فمه بطريقة غير مستحبة أمام الناس. اختلفت الآراء حول سبب كثرة التثاؤب، فهناك من يقول إن التثاؤب ينبه الإنسان النعسان حتى يبقى متيقظاً، وبحسب رؤية الأطباء إن التثاؤب يحدث عندما يكون الجسم بحاجة للأكسجين نتيجة انخفاضه وارتفاع ثاني أكسيد الكربون، وقد يكون هذا هو السبب الأكثر شيوعاً. والبعض يرى أنه ردة فعل عكسية لحماية الرئتين من الضمور. أما علماء النفس فيفسرون التثاؤب على أنه ينبه لحدوث صراع في النفس، ويكون الصراع ما بين رفض النفس للنوم وما بين الجسد لحاجته للنوم والراحة. وهناك من يرى أنه طريقة لطرد الهواء الملوث من الرئة، وهو يعيد تدفق الدم للدماغ. توجد دراسة علمية أجريت على الأجنة من خلال التخطيط التصويتي، تخطيط الصدى، حيث وجد أن الجنين بعد التثاؤب يقوم بحركات نشيطة بالمقارنة مع حركاته قبل التثاؤب. واستنتج من هذه الدراسة أن التثاؤب ليس دليلاً على حاجة الإنسان للأكسجين أو إلى النوم، بل ذلك يدل على حاجته للحركة والنشاط والتخلص من الخمول وتنشيط عضلات القلب. فوائد التثاؤب: يجدد الهواء ويوسع الرئتين، يحسن من مستويات الأكسجين في الدم، يساعد الدماغ على مواجهة المواقف المتغيرة، يحفز فعالية العضلات والمفاصل، يمنح الجسم النشاط ويشعره باليقظة